قبل الام هي تذكر. الام تلح عليه بحيث هو يضوج من الملح يخابر يضوج. اي فقلت له يا اخي شيل التليفون، هذا الشيء حز بداخلي. قلت لها راحت وياك المحنه وظلمت كلها ديارنا، اختلف كل شيء بغيابك، حتى اختلف عنواننا. نغيب صرنا ما نغيب، ما حد يسأل على اخبارنا، وقمنا نقعد بالمضيف يمه تساوينا وي خطارنا. شنو بس انت اللي مشيتي؟ لو خذت وياك اكتارنا. يمه كلش كبرنا وشيبت روس صغارنا، يمه طشرنا السوالف تعايل مسرارنا، يمه طشرنا الزمان، يمه ونريدك حنان، يمه ماكو عطور